اسمعنا ولك، مو تيه البيضة هالمرة، مو بذيك المرة تيه وتروح. خوش اسمعنا ولا؟ ايه هذا هو صدق كذب، حاضرين احنا خادمين لك. بس هالمرة اذا تيهته انا حل والدي والديك. خوش راح اروح للسوق اجيب طماطم وخضرة. خوش صار توفيق، خذ راحتك. ولك اسكت اسكت. صار هلا بيك. هسه بس تروح اقوم من راسا. اقول لك جيب لنا حاجة ويا زينة. شب. تروح الله وياك، روح بهاي السالفة تعبانة، حقهم عن البيضة. هاي مو خوش سالفة، وقت طايح حظه خلاني اوقف على البيضة، صدق كذب والله، لازم اوقف على الرجال، شنو اذا اوقف على البيضة؟ بس يلا. الله يساعدك، ايش قاعد تسوي؟ قاف على البيضة؟ لك انت مو خوش رجال، ظل قاف على البيضة احسن لك. مع الاسف والله وقت طايح حظه خلى هذا الشيء يقول لي رجيه. دير بالك انت، ايش قالت ام توفيق البيضة؟ استريح اخوي استريح، خذ راحتك. لازم اقعد على البيضة، خاف من ام توفيق، خاف تجي وتقول هاتي البيضة وراح، بس انا لازم اقف حتى اسمع حكي المرة. يلا ابوي. ني جاهزين للصيد، يلا ابوي اليوم نصيد، وقت نحصل ديش تايه دجاجه. يلا ابوي دجاج ماكو زايد. يا لهنا هذا ديج كبير هنا جوا قاعد، اكيد راح تمام هذا. اخ يا اني قد هذا السهم، انا السهم هذا صغيرون، هذا جديد، هذا منين هذا السهم؟ صلى على محمد. يا بابا اكيد هنود الحمر شلون هسه على السريع، كان شلون هسه بينا وين نفلت؟ اقول لكم الشباب ايش بيك انت؟ صاير هندي براسته؟ شو لك؟ انا بسيس ما تستحي. والله عن والدي والديك، شايف روحك ولك؟ احنا نحب الدجاج، وانت ديج كبير تفيدنا للغداء، لازم ناكلك. تفيد الغداء؟ انزل ابوي انزل انزل يلا يلا. لك انا لك مع الاسف لك، انت شايفني قفت على البيضة انا؟ لا ود وتوفيق، بس مو معناها انت تجي هسه تالي وقت تريد تقومني على البيضة. لك اسمع ولك، انت قف على البيضة، شو تقول؟ من تجي ام توفيق تشوف شوفك انت قاعد على البيضة تموت ضحك عليك. ها؟ هسه اجيك انا. داك يلا يلا ابوي. تمام. لك ولك ولك اوقف ابوي، اوقف لك البيضة حتفلش، اوقف. كم مرة حذرتك لا تطق بالشاكوش؟ كم مرة؟ ولك هذا شواهشك مو لك هاي. لك عوف الشاكوش والله عن والدي والديك، ولك انت البيضة هاي لازم افرطقها واطلع منها فرخ وشني؟ لك اسمع لك، قف على البيضة، قف على البيضة، خذ راحتك، صدق كذب والله. اقول لك هاك هذا الكرتون ببيضه جاهزة. شاك تطب بها البيضة هاي؟ يلا خوش بيضة هاي، جربها، انت ما مجرب بيض قبل؟ تجرب هاي البيضة؟ والله جيب والله. يلا. ما ادري بيها هاي، خوش بيضة. هذا ما ادري بيها بيضة هاي مستعملة، بس انا راح اتاني هنا.